يا عيني يا عيني على الايام يا سيدي على الايام. ايوه تغني معنا بقى. okay okay. Hello حبايب روتينات سارة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ والله اشتقت لكم. اذا لسه انتم مش مشتركين بقناتي، هذا الزر الاحمر هون اضغطوا عليه لتنضموا لعائلة حبايب روتينات سارة. اليوم رح اخذكم معي على مشوار كثير حلو. وين المشوار؟ ياس مول بابو ظبي. رح اورجيكم ياس مول وشو رح نلاقي هناك، مفاجآت كثير حلوة. خليكم معنا لنهاية الفيديو. وبهذا الفيديو رح ينضموا لنا ثلاث قطاقيط كثير بجننوا، اكيد شفتوهم عن طريق السناب شات. اذا لسه انتم مش متابعيني بالسناب شات ضيفوني هون، هذا هو حسابي بالسناب شات. يا 100 اهلا وسهلا فيكم، بتابعوا يومياتي وندردش مع بعض. دماغي حاجات هعمل ايه؟ يا عيني على الايام لما تهادي قلوبنا غرام، فجأة يهون كل اللي فات. يا عيني على الصوت. مغرور صارلك بدي حبيبي ما بتردي، مغرورة صارلك بدي حبيبي ما بتردي. يلا غني علي صوت عشان يسمعوك. علي يلا. أنا لحبيبي، يلا حبيبي حبيبي لي يا صورة بيضة يا بلاك تسألي. لكم شغلة علي، يمكن في شيء غريب فيني، ما بعرف إذا ملاحظين ولا لا، بس يا عيوني بلا lashes اليوم، صار معي حساسية و بس معلش معلش، حلو صح؟ وهلا انا صرت بياس مول، مكان بجنن. انا صراحة لما بعمل shopping لازم في ياس مول، لانه كل المحلات كل ال brands بياس مول، فبلاقي كل طلباتي فيه، يعني كل المحلات اللي بحبهم موجودين فيه. قريبا رح اقابل الحب بثينة الرئيسي، اعشقها. انا هلا بوسط المول وحابة اخوض تجربة اخلي بعض الناس من جنسيات مختلفة يغنوا أغنية ثلاث دقات ولو مقطع صغير منها، ونشوف كيف هل أغنية ثلاث دقات واصلة للعالم كله ولا لا. خليكم معي. يا عيني يا سيدي على الأيام. يا عيني يا سيدي على الأيام. عيني علي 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 صوتك. يا عيني يا سيدي على الأيام، لما هادي قلوبنا غرام، فجأة يهون كل اللي فات. يا عيني يا عيني على الأيام، يا سيدي على الأيام. أيوة تغني معنا بقى. okay okay. مهما تهادي قلوبنا غرام، يهون كل اللي فات، ولقيت جوايا خناقة كبيرة قامت على طول. عم ننتظر هلا بثينة الرئيسي ويسترن لاين عجقة، وهلا شوي ورح تيجي. جاهزين؟ برامج. شو رايك ما جربت ولا مرة. أبدا؟ أبدا. شوفي أنا من النوع اللي ما أحب الدرجات البنفسجية، بس لما سوينا هاللون كنا حريصين إن الناس غصب يحبونه، مو بنفسجي صريح. والله؟ فأعطيني إيدك شوفي على إيدك. أنا شعري أشقر فما بعرف إنه لذيذ اللون. لا wow. لأنه هو مو بنفسجي صريح كلش. صح، طلع على أحمر أكثر عنابي ممكن. على بنفسجي، على باذنجاني، على حتى nude touch. واخيرا مع الحب ديفا، اخيرا شفتك حياتي. I love you so much and good luck. الحلقة فيها بتجنن حياتي. Thank you. Make Up For Ever. هلا انا راح اجرب اللون اللي حكت لي عليه بثينة الرئيسي اللي هو اللون هذا. وجينا اخيرا على البيت. يعني شوفوا من التعب ال lashes فكت كمان، يعني تعب تعب. كثير استمتعت اليوم، واهم شيء شوفت بثينة الرئيسي بتجنن على الطبيعة وكثير متواضعة وحبابه، واستفدت كثير من خلطه بيبا. تعبانة كثير، راسي عم وجعني. ان شاء الله تكونوا حبيتوا ال vlog وانبسطتوا معي بمشوارنا بياس مول. اذا حبيتوا ال vlog اعطوني like حتى اتحمس اعمل vlog ات اكثر، واشتركوا بقناتي هون زر احمر اضغطوا عليه تنضموا لعائلة حمامة اللات ساره، وفعلوا التنبيهات هون فيديوهاتي لكم اول باول. انا بحبكم كثير، بشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي مع فيديو جديد. Bye.